السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. فيديو النهارده حل عرض ماندي نايت رو. بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدا في العرض اللي اعلنوا في اوله ان مباراه ليف مورجان ضد باكي لينش اللي هتكون مباراه اعاده على لقب ليف مورجان هتكون مباراه قفص حديدي في المين ايفنت. وبدانا العرض بلودفيك كايزر واقف في الحلبه وبيقدم جونتر ملك الحلبه الجديد. دخل جونتر وقال ان انا فزت على راندي اورتن و عندي فرصة دلوقتي ان انا العب على لقب العالم الوزن الثقيل في سمر سلام، واللي شايل اللقب دلوقتي هو داميان بريست، وهو عامل شغل كويس من بعد ما ريا ريبلي اتصابت، لكن هو كسب اللقب بتاعه عن طريق اختصار، وهو طبعا حقيبة الماني ان ذا بانك. دخل داميان بريست وقال لي جونتر انا فعلا كسبت باختصار، لكن علشان افوز بالشنطه دي اضطريت ان انا اكسب ماتش سلالم تاني. فهو ده البيزنس ولا انت مش عارف؟ تحب اخليه يعني تحب ان انا اعلمك البيزنس هو ايه؟ فجونتر قال له انا عارف البيزنس كويس، وانا اتمنى ان حد يعلمني درس هنا. من ساعه ما جيت ومن ساعه ما كل ما بلاعب حد وبعد ما الجرس بتاع الحلبه بيرن مفيش حد خالص قدر ان هو يعلمني الدرس ده. فيا ريت انت تعلمني الدرس قبل ماتشنا وتناديني بملك الحلبة، افضل من ان انت تعلمني الدرس ده بعد ماتشنا وتناديني لقب او تناديني بطل عالم للوزن الثقيل. فدخل درو ماكنتاير وقطعهم، والجماهير بدأت تهتف سي ام بانك. قال لهم عشان نخلص من الموضوع الجماهير اللي بتهتف سي ام بانك، سي ام بانك رجع بقاله 6 شهور، وفي ال6 شهور دول الحاجة القوية في عودته بعد عودته هي أنا، لأن أنا أصبت سي ام بانك، ولولا إن أنا أصبته كان زمانه لسه موجود دلوقتي كل أسبوع بيظهر، وكان هيتسبب إن هو يطرد نفسه من الشركة. فأنا عملت له جميل والعفو يا سي ام بانك. اتكلم مع داميان بريست درو ماكنتاير وسابهم ومشي جونتر. درو ماكنتاير قال لي داميان بريست اني انا هفوز عليك في اسكتلندا في كلاش ات ذا كاسل علشان جمهور هناك هيدعمني زي ما دعموني قبل كده ضد رومان رينز لما كنا بنلعب في كلاش ات ذا كاسل. فداميان بريست قال له هو ده اللي انت يعني معتمد عليه؟ العاب العقل والجمهور هيساندك، وهل مراتك هتكون هناك موجوده معاهم ولا لا؟ فدرو ماكنتاير قال له بلاش تمشي في السكه دي، ما تتكلمش على الموضوع ده. داميان بريست قال له انا بس بعرفك ان انا ممكن انا كمان العب على العاب عقل، وانا قدرت ان انا كمان اسيطر عليك بجمله واحده. فدخل برون سترومان علشان عنده ماتش ضد جيري ماكدونا، وخرج درو ماكنتاير وداميان بريست ولعبوا مباراه بين برون سترومان ضد جيدي ماكدونا، واغلب الماتش كان مسيطر عليه برون سترومان. شفنا فين بالر بيحاول يساعد جيدي ماكدونا لكن ما قدرش. شفنا برضو كارليتو بيدخل وبيحاول يساعده، لكن برون سترومان ضربه وقدر في الاخر يفوز برون سترومان بالماتش. وبعد الماتش ما خلص كلهم اتجمعوا عليه وبيحاولوا يضربوه، طبعا ما قدروش عليه في الاخر، وقدر ان هو يضربهم. شفنا جيدي ماكدونا ضرب برون سترومان بالكرسي على ظهره، واللي برون اكنه ما حصلوش اي حاجه وما تاثرش، وجيدي ماكدونا جري من برون سترومان وبرون سترومان جري وراه. بعد كده نروح لخلف الكواليس لقاء مع ليف مورجان، بتقول ان انا فزت على باكي لينش، واللي كانت بتقول ان انا عمري ما كسبتها قبل كده اديني عملتها وفزت عليها، وانا ما كنتش اعرف ان دومينيك ميستيريو هيظهر، فما اعرفش اي حاجه عن حوار دومينيك ميستيريو انه ظهر في الماتش بتاعي. فيعني هي لسه التمثيليه بتاعتها شغاله ان مفيش علاقه بينها وبين دومينيك ميستيريو، بس ده هنكمله تاني في العرض لما يخلص. بعد كده نروح خلف الكواليس لجادجمنت داي، واقفين فين بالر بيقول لي كارليتو انت اتاخرت ليه في الدخول؟ جالهم داميان بريست بيقول لهم وجيدي ماكدونا فين؟ قالوا له ده بيجري من برون سترومان. فقال لهم خلاص جمعوا كل اعضاء جادجمنت داي في مقر جادجمنت داي علشان عايز اتكلم معاكم، وسابهم ومشي. بعد كده نشوفنا في مكتب الدكتور قاعد ريكاشيه وبيكشف عليه الدكتور بيقول له ان انت خلاص بقيت تمام وتقدر تلعب من دلوقتي. فريكاشيه قال لي ادم بيرس ان انا عايز الاعب برون بريكر اللي اصابني. فادم بيرس قال لي
ريكاشي ان انا وقفت برون بريكر على اللي هو عمله كعقاب ليه وهو مش موجود النهارده. دخل إيليا دراجانوف عليهم في الاوضه وقال لي ريكاشي ان انا عايز العبك ماتش لكن مش النهارده علشان انت لسه مش سليم. ريكاشي قال له انا عايز العبك وهيحصل ده النهارده، وتحدد ماتش بينهم ورحنا لماتش بينهم. ماتش كان كويس جدا، لعبوا لحد الاخر ماتش ممتاز لحد ما شفنا في الاخر دخول برون بريكر وعمل سبير على ريكاشي وبعدها عمل سبير على إيليا دراجانوف وطبعا لغى الماتش اللي بينهم اللي كان ممتاز بصراحة. دخل ادم بيرس ومعاه الحكام وبيقول له انت بتعمل ايه هنا يا برون بريكر، انا قلت لك ما تجيش هنا النهارده. وخرج هو وادم بيرس ماشي وراه، حتى شفناهم خلف الكواليس ادم بيرس عمال بيزعق لبرون بريكر ان هو ليه بيعمل كده. شفنا اثناء دخول إيليا دراجانوف للحلبة QR كود جليتش جديد، وعملتلوس كان ظهر فيديوهين وصورة. الفيديو الاول ظهر فيه الطبيبة النفسية او الدكتورة النفسية اللي كانت ظاهرة قبل كده وقالت ان انتوا ما تخافوش عليا انا تمام وكويسة، هو حررني، وفضلت ثابتة وهي مبتسمة مع ان الفيديو شغال. فده يعني حاجة غريبة جدا. الفيديو الثاني ظهر المكان اللي هي كانت قاعدة فيه وظهر في المراية شخص غريب واختفى بسرعة، فده الفيديو الثاني. اما الصورة صورة عبارة عن سكرين شوت لاتصال او مكالمة مكتوب فوق الباب الامامي، فالله اعلم شوية يعني حاجات كتير. وحتى شفنا في عرض الروف خلف الكواليس والكاميرا ماشيه كده، شفت واحده شبه أليكسا بليس، مش عارف هي بصراحه ولا لا، بس يعني كل الحاجات بتربط اني وايت 6 او يعني العصابه الجديده اللي هتتعمل علشان تحيي ذكرى براي وايت، وطبعا كل ده مسؤول عنها بو دالاس. بعد كده نروح لزاميز وارتروث واقفين بيبيعوا ايس كريم وجالهم ذا نيو داي. بعد كده جه كارين كروس لذا نيو داي وبيقول لي اكزيفير وودز انا عايز اساعدك ان انت تكون افضل من كوفي. كوفي خد فرصته انما انت لسه ما خدتش فرصتك ولازم تطلع فوق في القمه، وانت مش هتطلع للقمه الا لو تخليت عن كوفي كينغستون وسبته وبقيت لوحدك. فقالوا له انت مفكر ان انت هتقنعنا ان احنا نسيب بعض مثلا بسبب ان انت سالت يعني بطريقه جيده يعني، فاستحاله ان احنا نسيب بعض ونتفكك. كارين كروس قال لي كوفي كينغستون انت هتسيب له الفرصه امتى، وانت مش هتسيب له الفرصه الا لما تيجي تعتزل. ايه رايكم تتفرجوا على فريق AOB النهارده وهم بيلعبوا ذا كريد براذرز علشان تشوفوا هما التاج تيم بيبقوا عاملين ازاي او شكلهم ازاي. فقالوا له خلاص ايه رايك احنا نلاعب AOB بتوعك دول، نلعبهم ماتش ونشوف مين فينا اللي افضل. بعد كده نروح لماتش تاج تيم بين AOB ضد ذا كريد براذرز، واللي كان ماتش سكواش ل AOB وفازوا بالماتش بسهوله وقدروا يتغلبوا على ذا كريد براذرز. بعد كده نروح لبرومو من ري ميستيريو اللي بيقول لكارليتو انت كنت صديقي من زمان وانا صديقك القديم، لكن وانت كان مترحب بيك في LWO، لكن غيرتك من دراجون لي هي اللي خلتك تجري ورا جاجمنت داي وعمتك، وانت النهارده لما هتقابلني مش هتقابل صديقك القديم ري ميستيريو، لا انت هتعرف مين هو ري ميستيريو النهارده لما تقابلني. شفنا برضو خلف كواليس شيماس ماشي ووراه في الخلفيه موجود ليف مورجان بتتكلم مع جيدي ماكدونا، وجيدي ماكدونا اول ما شاف برون سترومان جاي جري وهرب منه. فلسه الموضوع مستمر ما بين ليف مورجان وجيدي ماكدونا ودومينيك ميستيريو، فعشان كده بقول ان الموضوع كله يعني لعب على الجماهير، احنا بيلعبوا علينا احنا، مش ان مثلا مفيش حاجه بينهم زي ما بيقولوا، لا في قصه كبيره بتتلعب بينهم علشان ليف قالب ببساطه انها هي عايزه تاخد كل حاجه من ريا ريبلي. بعد كده يدخل شيماس للحلبه ويتكلم ويقول ان كينج اند كوين اوف ذا رينج كان عرض كويس وفي ماتشات كويسه، لكن للاسف كان من غير شيماس بسبب لودفيج كايزر اللي اصاب ركبتي وبعدني عن البطوله. وده انا الموضوع ده يعني مش ما عنديش مشكله معاه وانا تمام معاه، لكن المشكله كلها في اني لودفيج كايزر وجونتر كانوا بيتكلموا بطريقه وحشه عليا واثناء ما انا كنت في البيت،
فانا رجعت علشان اعرفهم مين هو شيمس. قطعوا لودفيج كايزر على الشاشه وقال له انت ما تلومنيش على اللي حصل معاك ومع كينج اوف ذا رينج، انت المفروض تلوم جونتر لاني محدش هنا زيه وانا باخد اوامري منه. شيمس قال له اسكت خالص، مش عايز اسمع كلمه منك، وجري ورا الكواليس علشان يدور على لودفيج كايزر اللي قابله يعني بمفاجاه ويضرب شيمس وشيمس يرد عليه، وبداوا ان هم يضربوا في بعض لحد ما الحكام بداوا ان هم يفصلوا بينهم ومعاهم طبعا ادم بيرس. بعد كده نشوف خلف كواليس باكي لينش بتتكلم مع لايرا فالكيريا وبتقول لها ان يوم السبت ما مشيش زي ما احنا عايزين، لكن مش هنفضل نكسب على طول ومحدش بيكسب على طول، المهم اننا ما نستسلمش بعد كده. ورحنا بعد كده الماتش بين كايري سين ضد لايرا فالكيريا ولعبوا ماتش كويس جدا بينهم. فازت في الاخر لايرا فالكيريا بتثبيت سريع. بعد كده نروح لمقر ذا جاجمنت داي خلف كواليس. دخل فين بالر وكارليتو لداميان بريست بيقول لهم هو فين جيدي ماكدونا وانت بتعمل ايه نهائيا يا كارليتو، انت اصلا مش في ذا جاجمنت داي. فخلاه يمشي وخرج بره كارليتو. ودخل جيدي ماكدونا اللي دايماً بريست بيسأله انت كنت فين؟ قال له انا بجري طول الليل من برون سترومان وهو بيطاردني طول الليل. فقال له فين دومينيك ميستيريو؟ دخل دومينيك وقال لي دايماً بريست قال لي فين بالر وجيدي ماكدونا سيبونا لوحدنا. اتكلم بريست مع دومينيك ميستيريو وقال له انت ايه اللي بتعمله ده؟ فقال له ان انا عارف ان انا غلطان. فدايماً بريست قال له انت كلمت ريا ريبلي؟ دومينيك قال له ايوه انا كلمتها وهي عارفه ان انا كنت بحاول اساعدها، لكن انا هصلح ده. فدايماً بريست قال له يعني انت المفروض تصلح ده الليله دي، لان انا لو ما صلحتش الموضوع ده الليله دي انا ما اتمناش ان انا اكون مكانك. بعد كده نشوف خلف كواليس دامج كنترول. ايو سكاي متضايقه جدا ومتعصبه وكسرت الترابيزه وسابت دامج كنترول ومشيت، طبعا علشان لايرا فالكيريا فازت عليها وفازت على كايري سين، فهي متضايقه جدا من اللي حصل ده. بعد كده نروح لماتش بين ري ميستيريو ضد كارليتو، وشفنا اثناء الماتش دخول فين بالر ومحاوله مساعدته لكارليتو، لكن ما قدرش ان هو يساعده، وقدر في الاخر ري ميستيريو يفوز بالماتش. علشان بعد الماتش ما يخلص ري ميستيريو يضرب في فين بالر لحد ما يدخل دايماً بريست ويضرب ري ميستيريو ودراجون لي، وبيثبت دايماً بريست ان هو اللي بيتولى المسؤوليه في كل الاخطاء اللي بيعملوها فريق ذا جاجمنت داي. خلف الكواليس شفنا تشاد جيبل بيتكلم مع توزاوا بيقول له انت ليه ما كنتش موجود في السعوديه علشان تساعدني؟ جالهم اوتس وماكسين دوبري فبيقول لهم اهلا بخيبه املي، انا عارف ان انت يا اوتس عملت غلطه وعلشان كده انا اديتك فرصه ان انت تعوض عن الغلط اللي انت عملته ده ضد برونسون ريد في ماتش الليله دي. ولسه برون سترومان بيدور على جيدي ماكدونا وعمال بيسالهم ما شفتهوش، قالوا له لا. بعد كده نروح لماتش بين اوتس ضد برونسون ريد، وشفنا في اخر الماتش اوتس كان عايز يعمل حركه الدوده لكن طلع تشاد جيبل وقال له بلاش ما تعملش الحركه دي. فضل مشتت انتباه اوتس لحد ما في الاخر قدر برونسون ريد ان هو يفوز بالماتش. فطلع تشاد جيبل في الحلبة ومسك المايك وقال لأوتس تعالى في الحلبة، وماكسين دوبري وتوزاوا تعالوا كلكم في الحلبة علشان هعمل معاكم اجتماع دلوقتي. تشاد جيبل قال لأوتس ان انت السبب في خسارتي يوم السبت، علشان كده اديتك فرصة ان انت تعوض عن الغلط بتاعك ده في الماتش ده، وانت برضو خسرت الماتش، فعلشان كده لازم ان انا اعاقبك. وقلع الحزام وعايز يضرب اوتس بيه، فمسكته ماكسين دوبري. تشاد جيبل قال لها اطلعي بره انت بتعملي ايه هنا ايه، وطلعت ماكسين دوبري ومشيت. وهي لسه هيضرب تشاد جيبل هيضرب اوتس بالحزام، دخل سامي زين وقال تشاد جيبل انت ضعيف وخسرت في كل الماتشات اللي لعبتها على لقب القارات وعمال بتلوم الكل الا انت السبب في الخساره دي، في كل الخسائر اللي انت خسرتها مش هم. فتشاد جيبل قال له انا خسرت بسبب اوتس وعلشان كده هو لازم يتعاقب، ولسه هيضرب اوتس بالحزام مسكوا سامي زين، وسامي هيواجه تشاد جيبل فوقف في وسطهم اوتس. فسامي زين قال له انت لحد امتى هتفضل تسمع كلامه؟ اسمع كلام الجمهور، هم الصح
او لو مش عايز تسمع كلام جمهور اسمع كلام قلبك، شوف هيقول لك ايه وهو عارف ان الصح فين. فهاجم تشاد جيبل سامي زين، وسامي زين رد عليه، واوتس شد سامي زين من على تشاد جيبل بس ما ضربوش، ورجع تاني تشاد جيبل ضرب سامي زين في النهاية. فأوتس عمال يعني بيفكر كتير جوه عقله يعملها دلوقتي ولا لا، وبس هو كده كده هينقلب على تشاد جيبل يعني سواء في قريب او بعيد، بس هو لسه يعني محتار مش عارف ايه اللي ممكن يعمله بعد كده. بس القصه بقت جامده جدا بصراحه بتاع تشاد جيبل مع الفا اكاديمي، وفكرتني باللحظه بتاع رويال رامبل لما سامي زين كان في البلاد لاين وكانوا بيضربوا كيفن اوينز وانقلب ساعتها على رومان رينز. اللحظه دي افتكرتها من اللي حصل في الحلبة الليلة دي. فبصراحة قصة جيدة جدا ومستمرة طالعة للقمة يعني. ساعة القلب على تشاد جيبل دي هتكون قمة القصة. بعد كده نروح خلف الكواليس لشينا بيزلر وزوي ستارك اللي بيقولوا ان احنا ما يهمناش مين اللي كسب في ماتش تاج تيم يوم السبت، لان احنا هنفوز بألقاب التاج تيم، وهم طبعا المصنفات رقم 1 على ألقاب التاج تيم للسيدات. فجت لهم سونيا ديفيل وقالت لهم انتوا بتتكلموا كأنكم أبطال، انتوا لسه ما فزتوش بالألقاب دي. شينا بيزلر قالت لها ان احنا فزنا على جميع التاج تيم اللي موجودين هنا في الروستر. فقالت لهم انا عارفة انجازاتكم وانا بحترمكم، لكن باقي الروستر مش بيحترمكم، فده اللي انا بتكلم فيه. مشيوا فقابلوا ايلا دون والبا فاير، قالوا لهم ان انتوا بتقولوا ان انتوا غلبتوا كل التاج تيم الموجودين، بس انتوا ما غلبتوناش احنا، فايه رايكم في ماتش ضدنا؟ فجات لهم تاني سونيا ديفيل وقالت لي شينا بيزلر وزوي ستارك شفتوا انا قلت لكم ايه، مش كل الروستر بيحترمكم. بعد كده اعلنوا في عرض الرو اللي جاي ماتش بين شيماس ضد لودفيك كايزر، وماتش بين ذا نيو داي ضد اي او بي، وماتش بين داميان بريست ضد ري ميستيريو. بعد كده نروح للمين ايفنت، ماتش قفص حديدي بين ليف مورجان ضد باكي لينش على بطولة ليف مورجان، واللي كان ماتش ممتاز جدا بينهم. بقالي كتير ما شفتش ماتشات قفص، فكان ماتش جامد بينهم. شفنا في اخر الماتش دخول دومينيك ميستيريو علشان يساعد باكي لينش ان هي تكسب الماتش ويفتح لها باب القفص. فجاله فين بالر وجيدي ماكدونالد بيقولوا انت بتعمل ايه هنا؟ قال لهم انا لازم اصلح الموضوع ده. ودخل برون سترومان اول ما شاف جيدي ماكدونالد موجود، جري ورا جيدي ماكدونالد هو وفين بالر وجراهم قدامه، وهو بيجري ويلف حوالين القفص ضرب دومينيك ميستيريو اللي وقع على باب القفص ويزقه في وش باكي لينش وهي خارجه من القفص. فساعد ليف مورجان لتاني مرة ان هي تفوز، وخرجت ليف مورجان من القفص وكسبت الماتش وحافظت على اللقب بتاعها. فخلاص يعني الموضوع باين جدا. وعلى فكرة البث انقطع في يو اس اي، في قناة يو اس اي امريكا، يو اس اي نتورك. البث انقطع وهو ليف مورجان خارجة وشايلة اللقب بتاعها وقابلت دومينيك اللي كان واقف في المدخل. البث انقطع على كده، لكن البث يعني تكمل في قنوات تانية. ليف مورجان باست دومينيك ميستيريو، فده خلاص دي معناها انه موضوع منتهي، واللي احنا بنقوله من زمان هو فعلا اللي بيحصل، ان القصه مستمره بينهم وليف ودومينيك وجيدي ماكدونالد، كل ده بيحصل بينهم كلام، لكن اللي بيقولوه غير اللي متفقين عليه. فريا ريبلي بصراحه يعني كده هتموت دومينيك ميستيريو بعد اللي حصل ده. متحمس لما اشوف هترجع امتى ريا ريبلي. وانتهى عرض ماندي نايت رو على كده. العرض اللي كان كويس جدا، لو لاحظتوا وشفتوا الربط من اول العرض، من اول ما جيدي ماكدونالد ضرب برون سترومان بالكرسي وهو بيدور عليه طول العرض، بيدور عليه سواء خلف الكواليس او بيسأل الناس عليه لحد المين ايفنت. فشفت الربط من اول العرض لحد المين ايفنت، ان برون سترومان يجري ورا جيدي ماكدونالد ويزق دومينيك علشان يكلف باكي لينش الماتش، وتبقى دي نهاية المين ايفنت او الجزء العرض الرئيسي في العرض. فربط كويس جدا بين من اول العرض لوسطه لاخره. فدي كتابة ممتازة بصراحة، والدبليو دبليو اتطورت جدا في كتابة العروض،
بصراحة يعني شايف فرق كبير جدا مع تريبل اتش من ساعة ما مسك المسؤولية. فبصراحة عرض ممتاز، تقييمي ليه هو 9/10، يستحق بصراحة. والكتابة اتطورت جدا غير التصوير اللي اتطور برضو جدا، بقينا نشوف شطات طويلة جدا في أثناء العروض. فتطور بصراحة حصل على ايد تريبل اتش. قولوا لي ارائكم في التعليقات، واتمنى تشتركوا في القناة لو مش مشتركين وتعملوا لايك للفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.